بص يا صاحبي، الفكرة كلها انك انت تقلل بالراحة، مش انك انت تقطع مرة واحدة، لانك انت لو قطعت مرة واحدة تتعب نفسيا وتتعب جسديا ومش تبقى طايق نفسك. وللأسف الشديد ممكن ترجع أسوأ من الأول بكتير جدا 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 فوق ما انت متتخيل. فالطبيعي ايه؟ ان احنا نمشيها خطوة خطوة تدريجي. يلا بينا. اول خطوة يا صاحبي، انت لازم تراقب سيجارتك، بمعنى انت بتشرب امتى وليه. هات ورقة وقلم ودون الحاجات ديت او نوت عندك على الموبايل، واكتب فيها الآتي مع كل مرة انت بتشرب فيها سيجارة وبتطلعها من العلبة بتاعتك. اول حاجة بتطلعها الساعة كام؟ تاني حاجة انت بتعمل ايه في الوقت ده؟ تالت حاجة ايه الشعور وايه الاحساس اللي بيجيلك قبلها؟ ده مهم جدا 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 انك انت تعرفه. بمعنى انا تصحى الصبح مثلا انا بشرب سيجاره مع كوبايه قهوه، قبلها بحس ان انا دماغي مش رايقه، بعد كده بحس ان انا مبسوط. دي انت تكتب أمثلة زي كده عندك على في النوت اللي معاك أو في الورقة والقلم اللي معاك. سجل بيها كل التفاصيل، كل التفاصيل إنك أنت أول ما بتطلع سيجارة أنت بتحس بإيه فيها. الموضوع بسيط جدا، بس إحنا اللي ممكن نعقده شوية. دي خطوة مهمة جدا عشان بعدها نحلل من الخطوة ديت إحنا هنعمل إيه. تاني خطوة، غير عاداتك، ما تغيرش سيجارتك. ازاي يا دكتور محمد الموضوع ده؟ يا باشا لو انت بتصحى كل يوم الصبح بتولع سيجارتك مع كوباية القهوة، بعد اللي احنا عرفناه من انك انت بتولع السيجارة امتى وانت بتعمل ايه وازاي الخطوة اللي فاتت، الخطوة ديت احنا هنشوف ان احنا ازاي نغير العاده. ما تبداش بالسيجاره الاول. معظم الناس اللي ما بتكملش في ان هي تبطل سجاير، ان هي بيقول لك انا هقلل كميات، انا مش عارف هعمل ايه، كلها كلام فاضي. معلش انا اسف مع احترامي، هي ديت من الاساسيات اللي انا ممكن ابطل بيها تدخين. بس في نفس الوقت الاهم ان انا اغير عاداتي المرتبطه بيها، اغير الحاجه اللي بتجرني ليها. يعني لو انت بتصحى الصبح مثلا تشرب كوبايه قهوه مع السيجاره، او سهل جدا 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 حاول تشرب القهوه في مكان تاني عادي وانت بتشربها. مثلا غير انك انت بتدخن، حاول انك انت تتكلم مع اصحابك، حاول انك انت تتكلم في التليفون، حاول تعمل اي خطوه تبعدك عنها. سهله وبسيطه. لو انت بتدخن بعد الاكل مثلا، في ناس بتدخن بعد الاكل، يا باشا بعد الاكل قوم امشي، قوم اتحرك، قوم اعمل اي حاجه تانيه، هات لك شويه لب ازقز فيهم، اعمل اي حاجه. بس انك انت مش ما تربطش نفسك بان انا بعد الاكل لازم اعمل ده. لا. الحاجه التانيه اللي احنا ممكن نعملها برضو، لو انت زهقان، في ناس كتير هم زهقانين او هم مبسوطين بيعملوا ده. يا باشا لو هتشرب شويه ميه وهتتحرك وهتتمشى هتلاقي الدنيا فكت، هتلاقي نفسك بعدت عن السيجاره. ما هي مرتبطه وانت زهقان بتشرب. طب لو انا وانا زهقان رحت متحرك، رحت انا شارب ميه، عملت حاجه اتسلى بيها تانية مختلفه، عملت اي حاجه مختلفه عموما، تلاقي نفسك بعدت لوحدك عن السيجاره. اربط الكلام، حاول تغير العادات المرتبطه بان هي بتجرك للسيجاره، حاول تبعد عن دي هتفرق معاك جدا جدا جدا. تالت خطوة ديت مهمة جدا برضو، ان انا اقلل عدد السجاير بس بذكاء بالراحة. لو انت مثلا متعود انك انت تشرب مثلا في اليوم 20 سيجارة، ممكن يا باشا مع الوقت تخليها مثلا 19 كل يوم. اقلل واحدة بس، مش فجأة اقول انا هقلل 5 مرة واحدة. قلل 5 مرة واحدة بقابل انك انت كملت اصلا اسبوع على بعضه. لكن لو انت بتشرب في اليوم علبة 20 سيجارة، لو انت خليتهم 19 سيجارة، او بقيت تاني يوم الصبح بقى معاك في العلبة سيجارة واحدة، تفرق معاك. الأسبوع اللي بعده خليها سيجارتين، الأسبوع التالت خليها 3 سجاير، تشرب 17 في اليوم. تفرق معاك واحدة واحدة بالتدريج، هيفرق جدا جدا. خبط لزق مرة واحدة ترجع أصعب وأسوأ من الأول بكتير. تاني حاجة ممكن تعملها في التقليل إنك أنت تختار أصعب وقت للسيجارة. بمعنى لما بتقوم من النوم، بالنسبة لك كوباية القهوة مع السيجارة ديت كوباية إيه، واو، دي اللي بتولع الدنيا، دي اللي بتخلي دماغي في حتة تانية حلوة قوي. حاول تقللها أول أسبوع ربع ساعة، تاني أسبوع نص ساعة. يعني لو بتصحى الساعة 9 خليها 9:15. الأسبوع التاني 9:30. الأسبوع التالت الساعة 10:45. امشي برضو بنقلل الوقت بتاع السيجارة الأصعب دي واحدة واحدة. السيجارة اللي انت بقى التالت نقطة مهمة، السيجارة اللي انت لازم تتخلص منها ضروري جدا جدا جدا، اللي هي ملهاش لازمة، اللي انت تولعها علشان تكسر الملل اللي انت فيه. انت لو وقتك ثمين، وقتك مليان بحاجات مهمة جدا في حياتك، سهل جدا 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 انك انت اصلا ما تولعش سجاير في وقت بتكسر فيه ملل. اشغل وقتك بحاجات تانية مهمة ومفيدة. فأول سيجارة لازم تتخلص منها أصلا، اللي أنت بتولعها علشان تكسر بيها ملل، عشان اللي هي اللي ملهاش أي ستين لازمة دي مهمة جدا جدا جدا. ومعلش حاول تلعب على النقطة دي. أول حاجة
بعديها وقت بين كل سجارة والتانية، الوقت ده يفرق كتير جدا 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 معانا. لو انت بعدت الوقت بين الاتنين هيفرق جدا. يعني بعد ساعة مثلا، لو انا زودت الوقت بتاعها، خليتها ساعة وربع بين واحدة وبين التانية، خليتها ساعة ونص بين وقت وبين واحدة وبين التانية، هيفرق معاك جدا جدا برضو. رابع خطوة ديت خطوة علاجية شوية، حاجة بديل للنيكوتين. بلاش يا جماعة نروح نجري على الفيب، بلاش نجري على حاجة أسوأ بكتير جدا من السجاير. ممكن ناخد حاجة تانية خالص موجودة في الصيدليات أو هي مستوردة وممكن تتجاب من بره مصر، حاجة اسمها نيكوتين أو نيكوريت باتش، بتبقى لزقات بتتاخد تحت اللسان، مهم جدا جدا بجرعات معينة، سهل إن هي تديك الجرعة المناسبة الملائمة اللي أنت محتاجها بناء على كمية السجاير اللي أنت بتشربها، وبتمشي بكورس علاجي متواصل لحد لما تتخلص نهائيا من موضوع السجاير. لأن مشكلة السجاير إن يبقى معاها أطران، الأطران ديت المصيبة اللي فيها، اللي هي المادة القابلة للاشتعال اللي بتخلي السجاير أصلا تولع. فانت ما بتستفادش من الاطران، بس انت عايز النيكوتين اللي موجود في السيجاره، عشان هو ده اللي تاثيره عالي في الجسم. فلو انا خدت باتشات لزق كده بيتاخد تحت اللسان، موجود بجرعات معينه انا اخده لجسمي، يفرق كتير معايا جدا جدا جدا. يعني في برضو البان بيجي برضو من بره مصر، اللبان اسمه اللبان النيكوتين، برضو كذلك ممكن ناخد منه نفس الجرعه الملائمه والمناسبه لده. دي برضو حل رابع حل رابع، او الخطوه الرابعه، او انا كده كده هعمل الكومبو ده كله مع بعضه، اعمله كله مره واحده، يفرق معايا كتير جدا جدا جدا. خامس خطوة ودي مهمة جدا، أنا بعتبر ديت زي النقطة الأولى بالظبط، مهمة جدا جدا. ركز على صحتك، ركز على إنتاجيتك، ركز إنك أنت تشتغل، إنك أنت تجتهد، إنك أنت تشغل وقتك أكتر بحاجة تفيد نفسك بتفيد صحتك. انزل تمرين، التمرين وقت ساعة يوميا في يومك هيخليك تبعد كتير عن موضوع السجاير، هيخليك تظبط نفسك وتظبط جسمك أكتر. وكل ما أنت مع بتنزل تمرين وبتقلل سجاير، كل ما هتحس بباور وبنشاط عالي جدا جدا جدا، هتوفر فلوس معاك. شوف انت كم الفلوس، في ناس عايزه لها مرتب لوحده ان هي اصلا تجيب بيه سجاير في حياتها. يا عم بعيدا عن الفلوس، وانت معاك قدرتك الماديه عاليه ما شاء الله ربنا يزيدك، بس بص لصحتك، بص للرئتين بتوعك، شوف هيوصلوا لايه. حتى لو انت بتعمل رياضه، حتى ولو انت هتحس بتحسن في نفسك رهيب رهيب رهيب. كل ما انت بتقلل مرة عن التانية عن التالتة عن الرابعة، هتلاقي نفسك في تحسن طبيعي طبيعي. لو انت مثلا عندك صحابك، عندك قرايبك، اطلب منهم ان هم يدعموك، كل ما تمشي خطوة ان هم يدعموك زيادة. استمر، كمل، مع ان في الوقت الحالي ده مش سهل انك انت تلاقي حد زي كده يشجعك ويبقى معاك ويبقى في ظهرك، بس في نفس الوقت دي حتة مهمة اطلبها منهم. حاول على قد ما تقدر، دي حاجة هتخليك في قمة مستواك. دي 5 خطوات مهمين جدا، لو عملتهم مع بعض اوعدك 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 انك انت مش هيكون في سجاير تاني في حياتك. وصدقني هتلاقي تحسن رهيب وباور وطاقة ونشاط في حياتك مش طبيعي. اخر حاجة عايز اقول لك، انك انت لو اتلخبطت او انتكست، او لو حصل لك اي حاجة ورجعت تاني زي الاول وبدأت تكرر نفس عادة السجاير، او ما بقتش تعمل اي حاجة من الخطوات دي كلها، دي مش نهاية العالم، عادي جدا. ابدأ من تاني، الدنيا بسيطة سهلة، سهل جدا انك انت تبدأ من اول وجديد، سهل جدا جدا جدا. وبالعكس المرة اللي بعدها هتستفيد من المرة الاولى اللي انت وقعت فيها، فهتتلاشاها في المرة التانية، ولو وقعت في المرة التانية هتتلاشاها في المرة التالتة، لو وقعت في المرة 50 والمية والألف، 1001 1002 1003، الموضوع بسيط جدا لحد لما تنتهي حتة التدخين تماما عندك من صحتك، وتلاقي الباور والنشاط والطاقة في جسمك وبدأت ترجع تاني. ربنا يعافيكم يا رب، ويعافينا ويعافي كل المسلمين جميعا من الداء السيء ده، وربنا يكرمكم، وإن شاء الله تبقوا في أحسن حال وفي أفضل حال وبصحة جيدة. السلام عليكم.